الغاب سحر رائع متجدد باق على الأيام والأعوام، وشذا كأجنحة الملائك غامض ساه يرفرف في سكون سامي، وجداول تشدو بمعسول الغنى وتسير حالمة بغير نظام، ومخارف نسج الزمان بساطها من يابس الأوراق والأكمام، وحنى عليها الدوح في جبروته بالظل والأغصان والأنسام، وسمعت للطير المغرد في الفضاء والسندهان الشامخ المتسامي، وإلى أناشيد الرعاة مرفة في الغاب شادية كسرب يمامي، وإلى الصدى الممراح يهتف راقصا بين الفجاج الفيح والآكام. في الغاب سحر رائع متجدد باق على الأيام والأعوام، وشذا كأجنحة الملائك غامض ساه يرفرف في سكون سامي، وجداول تشدو بمعسول الغنى وتسير حالمة بغير نظام، ومخارف نسج الزمان بساطها من يابس الأوراق والأكمام، وحنى عليها الدوح في جبروته بالظل والأغصان والأنسام، وسمعت للطير المغرد في الفضاء والسندهان الشامخ المتسامي، وإلى أناشيد الرعاة مرفة في الغاب شادية كسرب يمامي، وإلى الصدى الممراح يهتف راقصا بين الفجاج الفيح والآكام. في الغاب سحر رائع متجدد باق على الأيام والأعوام، وشذا كأجنحة الملائك غامض ساه يرفرف في سكون سامي، وجداول تشدو بمعسول الغنى وتسير حالمة بغير نظام، ومخارف نسج الزمان بساطها من يابس الأوراق والأكمام، وحنى عليها الدوح في جبروته بالظل والأغصان والأنسام، وسمعت للطير المغرد في الفضاء والسندهان الشامخ المتسامي، وإلى أناشيد الرعاة مرفة في الغاب شادية كسرب يمامي، وإلى الصدى الممراح يهتف راقصا بين الفجاج الفيح والآكام. في الغاب سحر رائع متجدد باق على الأيام والأعوام، وشذا كأجنحة الملائك غامض ساه يرفرف في سكون سامي، وجداول تشدو بمعسول الغنى وتسير حالمة بغير نظام، ومخارف نسج الزمان بساطها من يابس الأوراق والأكمام،
سهامي، وحنى عليها الدوح في جبروته بالظل والأغصان والأنسام. وسمعت للطير المغرد في الفضاء والسندهان الشامخ المتسامي، وإلى أناشيد الرعاة مرفة في الغاب شادية كسرب يمامي، وإلى الصدى الممراح يهتف راقصا بين الفجاج الفيح والآكام. في الغاب سحر رائع متجدد باق على الأيام والأعوام، وشذا كأجنحة الملائك غامض ساه يرفرف في سكون سامي، وجداول تشدو بمعسول الغنى وتسير حالمة بغير نظام، ومخارف نسج الزمان بساطها من يابس الأوراق والأكمام، وحنى عليها الدوح في جبروته بالظل والأغصان والأنسام. وسمعت للطير المغرد في الفضاء والسندهان الشامخ المتسامي، وإلى أناشيد الرعاة مرفة في الغاب شادية كسرب يمامي، وإلى الصدى الممراح يهتف راقصا بين الفجاج الفيح والآكام. في الغاب سحر رائع متجدد باق على الأيام والأعوام، وشذا كأجنحة الملائك غامض ساه يرفرف في سكون سامي، وجداول تشدو بمعسول الغنى وتسير حالمة بغير نظام، ومخارف نسج الزمان بساطها من يابس الأوراق والأكمام، وحنى عليها الدوح في جبروته بالظل والأغصان والأنسام. وسمعت للطير المغرد في الفضاء والسندهان الشامخ المتسامي، وإلى أناشيد الرعاة مرفة في الغاب شادية كسرب يمامي، وإلى الصدى الممراح يهتف راقصا بين الفجاج الفيح والآكام. في الغاب سحر رائع متجدد باق على الأيام والأعوام، وشذا كأجنحة الملائك غامض ساه يرفرف في سكون سامي، وجداول تشدو بمعسول الغنى وتسير حالمة بغير نظام، ومخارف نسج الزمان بساطها من يابس الأوراق والأكمام، وحنى عليها الدوح في جبروته بالظل والأغصان والأنسام. وسمعت للطير المغرد في الفضاء والسندهان الشامخ المتسامي، وإلى أناشيد الرعاة مرفة في الغاب شادية كسرب يمامي، وإلى الصدى الممراح يهتف راقصا بين الفجاج الفيح والآكام.